وديع الصافي حتى لو حنجرته شوي ضعفت، ولكن هالآلة اللي عم بتبث من دماغه أحاسيس وعم بتبث عظمة وعم بتبث فن بعدها مثل ما هي. الغربة تخطر على بالي. حسدتنا العالم، حسدتنا على ضياع. كانوا يستحوا بالفن بالأول، صفى هلا الفن له قيمة. الليل يا ليلى يعاتبني. كوك ستوديو الجمعة 11 المساء على LBCI.